يا خيمة أبها يا سحاب المداير يا حيها مالك على ضمي البيت يا خيمة أبها يا عروس القصايد جينا وكل عام نجيب المواعيد يا خيمة أبها يا سحاب المداير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وألهمه نور الإيمان فزينه به وجمله وعلمه البيان فقدمه به وفضله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النعمة المهداة والرحمة المسداة خير البرية وإمام البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سعادة مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير الدكتور حجر بن سالم العماري، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، أتيناكم لنهديكم أزاهيراً وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا، أريج فاح في عبق يزيد القلب سلوانا، يهز الوجد من طرب ويهدي النفس إيمانا، فلكم منا السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفتم محفلنا وأضأتم ليلتنا وزدتم بهجتنا، حضوركم تتويج ومشاركتكم تكريم وأي تكريم، ويكفينا في ليلتنا هذه إطلالتكم البهية كالغيث بعد الغمام وكالبدر ليلة التمام. هذه تحية عطرة عاطرة من المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، وأخرى ندية من خيمة أبها السياحية الدعوية السابعة، صغنا كلماتها بعبق المحبة واخترنا لها أعذب صوت وأرق عبارة. هذه التراحيب قد زفت لكم طرباً وأصبح القلب يرتع في نواحيها. هذه التراحيب لا زور ولا كذب، أقولها ملء هذا الأفق أهديها، فمرحباً ألف. أيها الحفل الكريم، قف إنها بجلالها الآيات، فيها هدى وسكينة وثبات، رتل وجود ما استطعت حروفها وابسط فؤادك إنها النفحات. هذا الكتاب فقم به متخشعاً متدبراً تصفو هناك عظات، هذا هو الوحي المنزل لا دجى يبقى لديه ولا ترى ظلمات. القرآن الكريم مع القارئ الشيخ أحمد اللجم الأسمري. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور
شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. أيها الحفل الكريم، لم تكن خيمة أبها خيمة، بل رياض لا غنى للقلب عنها. جئتها ظمآن فامتدت يد بكؤوس لم أذق أعذب منها. كلمة خيمة أبها السياحية الدعوية السابعة يلقيها المساعد لشؤون البرامج الشيخ علي بن يحيى القرفي. الحمد لله رب العالمين، أعز ديننا ونصر جندنا وخذل عدونا وجمع كلمتنا وبسط أمننا وأظهر أمرنا، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صاحب الفضيلة الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، ضيوفنا الأعزاء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب مساؤكم وحياكم الله، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. ضيوفنا الأعزاء، المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بمجلس إدارته الموقر وإداراته وخيمته السياحية الدعوية السابعة يثمنون لكم حضوركم ومساندتكم المستمرة لهذا الصرح الدعوي المتميز، فجزاكم الله خيرا وجعل ما قدمتم وما تقدمون في موازين حسناتكم. ضيوفنا الكرام، خيمتنا السابعة هذه الليلة يزدان بكم سماؤها، فأنتم بدرها التمام ونجومها اللامعة، والرعاة والداعمون غيثها المدرار الذي أنبت وأورق وأثمر أنشطة تفوق الحصر، متنوعة تنوع الزائرين، تقدم العلم والعلماء والدعوة والدعاة والبرامج التدريبية الهادفة والحوارات الأسرية والاستشارات الطبية والنفسية والأمسيات الأدبية
والشعرية والتجارب والقصص المعبرة والبرامج الترفيهية، كل ذلك بمنهجية ووسطية متوازنة. يقف وراء ذلك كله فريق متدرب من المتطوعين والمتطوعات يزيدون على 500. نعم يا معاشر الحضور، فما إن جاءت موافقة صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير حتى انطلق الجميع لبناء الخطط ورسم الأهداف واقتراح البرامج ووضع الموازنات وعقد الشراكات. الجميع يعمل بروح الفريق الواحد وعلى مدار الأشهر الماضية دون كلل ولا ملل، لا يرجون إلا الله والدار الآخرة، مستشعرين مسؤوليتهم تجاه دينهم ووطنهم وأمتهم. وإننا إذ نعزي أنفسنا وإياكم في رجال الطوارئ الشرفاء نتيجة التفجير الآثم والفكر الضال، نسأل الله أن يكتبهم في الشهداء وأن يمن على الجرحى بعاجل الشفاء وأن يخذل أعداء الدين. نبشركم أيها الكرام، إن كان هناك من يقتل ويفجر فهنا من يبني ويربي، وإن كان هناك من يدعو للرذيلة ويستغل الأحداث في تجريم مؤسساتنا الشرعية العلمية والدعوية والتشكيك بمناهجنا وتعليمنا، فهنا من يدعو للفضيلة والوسطية والدفاع عن بلد الإسلام المملكة العربية السعودية ورص الصفوف والتلاحم بين الحاكم والمحكوم دينا ندين الله به. أيها الحفل الكريم، كلنا يعلم أن عز واستقرار وأمن هذا البلد المبارك مرهون بتمسكنا بديننا وعقيدتنا وسنة رسولنا صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وقال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أيها الحفل الكريم، هذه الخيمة المباركة في عامها السابع استقطبت آلاف الزائرين رجالا ونساء، شبابا وفتيات، صغارا وكبارا، نهلوا من معينها على مدار 15 يوما. قدمت مئات الفعاليات والبرامج، وما كان لهذه الخيمة أن تنجح لولا توفيق الله تعالى ثم مساندة أمير منطقة عسير وفقه الله المستمرة وتعاون الجهات ذات العلاقة وسواعد المتطوعين رجالا ونساء. وإننا بهذه المناسبة نقدر دور فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري، وجميع الإدارات الحكومية والقطاع الخاص والرعاة والداعمين وجميع من ساهم بجهد أو مال أو مشورة، فلهم منا جزيل الشكر وصادق الدعاء. وشكر خاص لمدير هذه الخيمة الشيخ فايز بن عوضة الأسمري، وللمساعدين ولأخواتنا المساعدات، وللمتطوعين ولأخواتنا المتطوعات الذين قدموني للحديث نيابة عنهم. اللهم بارك لهم في أعمالهم وأولادهم وأعمارهم، واجعل ما قدموه في موازين حسناتهم. ونقول لهم كما قال الشاعر: لا خيل عندك تهديها ولا مال، فليسعد النطق إن لم تسعد الحال. وختاما، نسأل الله أن يديم على هذا البلد أمنه واطمئنانه ورخاءه واستقراره، وأن يحفظ ولاة أمره، وأن ينصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأن يخذل أعداء الدين، والحمد لله رب العالمين. أيها الحفل الكريم، لنجاح خيمة أبها السياحية الدعوية قصة نرويها لكم من خلال فيلم تعريفي
يحكي قصة الإنجاز. يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حي همالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حي همالك على ضمي. في عسير قمم تعلو فوق هام السحاب. في عسير خيمة أبها السياحية الدعوية، شامة في جبين السياحة الهادفة ومعلم من معالم صيف عسير. 7 سنوات من العطاء والإبداع المتجدد جعلتها في عين فعاليات السياحة الوطنية، حيث ارتكزت على الدعوة والتوجيه وانطلقت لفضاء أرحب، حتى غدت منبرا مرتقبا للثقافة والفكر والأدب وبناء القدرات ومنبعا للأفكار والمشاريع التنموية والوطنية، وسياجا منيعا ضد كل فكر ضال أو سلوك يفت في بناء الوطن، لتؤدي دورا تكامليا مع مؤسسات الدولة في التصدي لهجمات الإعلام المضللة الداعية إلى فكر التطرف وثلم بناء هذا الوطن الشامخ. ولم يكدر علينا ما بدر من بعض حدثاء الأسنان وسفهاء الأحلام الذين انطلقوا كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن الخوارج في قوله: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان، يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. أخبر صلى الله عليه وسلم وهو الذي يوحى إليه بما يكون من شأن هؤلاء وبما يجب علينا أن نجاهد وأن نواجه شر وفكر وأذى وخبال وضلال هؤلاء، لأن الله قال: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. وتمتد الخيمة في مكانها المميز هذا العام على مساحة تزيد عن 30,000 متر مربع، احتوى ما يقارب من 30 خيمة مختلفة المقاسات والتجهيزات، تنفذ فيها أكثر من 50 فعالية يومية للرجال والنساء. ويدير العمل ما يقارب من 520 متطوع ومتطوعة منقسمين على 17 لجنة عبر أكثر من 120 يوما من التخطيط والإعداد والتنفيذ. من هنا سعت خيمة أبها الدعوية السياحية في نسختها السابعة لاحتواء الشباب بجميع فئاتهم وأعمارهم وإشراكهم من خلال برامج هادفة وفرق عمل متنوعة تسعى من خلالها لحفظ أوقات الشباب وأفكارهم، وأن تلبي طاقات الشباب وتتلمس حاجاته وتسعى في الارتقاء بهم لما فيه صلاح أنفسهم ووطنهم ومجتمعهم، وتزرع حب العمل التطوعي من خلال أعمال تطوعية دعوية وتدريبهم وصقل مواهبهم، وتفتح لهم مجالات العلم والتدريب والثقافة الواعية والعمل الجاد والإبداع والابتكار، ليكونوا لبنة صالحة لدينهم وأمتهم ومجتمعهم ووطنهم. لقد استطاعت خيمة أبها بدعم أمير عسير وحضوره الدائم لهذا المكان وبخبرة السنين الماضية وبجهد القائمين عليها أن تعزز من تميزها وتستدرك ما فاتها لتكون بحق وجهة الأسرة كلها التي تجد في جنباتها وبرامجها بغيتها المنشودة. فامتد عطاء خيمة الفعاليات الرئيسية على فترتين بعد المغرب للمحاضرات العامة وبعد العشاء للبرامج الجماهيرية المنوعة، واستمر ألق خيمتنا بناة المعالي والأشبال التي تستهدف الأطفال والفتيان والشباب لتقدم المفيد في قالب من المتعة والتشويق. كما تميزت دورات خيمة التدريب بكل ما يأمله كل طموح راغب في التغيير والتقدم. ولخيمة معرض أسماء الله الحسنى الأثر الكبير في نفوس زوارها، ولخيمة العريش المسائية جمهورها من كبار السن محبي القهوة العربية وحكايات الماضي وتاريخه وقيمه، وللنساء مثل ما للرجال من تجهيزات وبرامج تراعي الخصوصية
وتنفرد بما تحتاجه المرأة نواة الأسرة في حياتها، مثل خيمة روضة القلوب، هذا فضلا عن الموضوعات التي تهم المرأة في برامج التدريب، وذلك في خيمة بناء وارتقاء، وخيمة تهتم بالفتيات، وخيمة مخصصة لبراعم الأمل، إضافة إلى خيمة دلوني والتي تستهدف العاملات المنزليات، والعديد من الأركان كالخيمة الصحية وغيرها. إيمانا منا بأهمية المرأة التي تمثل نصف المجتمع، قامت الخيمة النسائية بخيمة أبها السياحية الدعوية لتخدم هذا النصف من أم وأخت وزوجة وبنت، لتوصل لها الفكر السليم وتحفظ وقتها وتهذب سلوكها وتحترم إبداعها، لتنشأ لنا امرأة تدرك أن الإسلام دين الحرية والسلام الذي أعطى المرأة حقوقها في جميع مراحل عمرها. وقد زار هذه الخيمة أكثر من 20,000 زائرة. إنما تجده خيمة أبها السياحية الدعوية والتابعة للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها من دعم وتقدير من أمير السياحة في عسير صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد ووزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف، وما تلقاه من حضور جماهيري كبير وتغطية إعلامية متنوعة لتجعل منها بغية أعلام هذا الوطن من دعاة ومفكرين وأدباء ومثقفين، حيث بلغ عددهم هذا العام ما يزيد عن 50 ضيفا قدموا خلاصة فكرهم وثمار تجاربهم في أروقة هذا المكان، ونقلوا لمن خلفهم صورة أنموذج سياحي فعال وفريد، متطلعين إلى دعوة أخرى في خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة. يا خيمة أبها يا سحاب المدايين، يا حي همالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها. أيها الحفل الكريم، أنتم الآن مع أحرف محلاة بالفوائد وجمل مزينة بالقلائد ومعان متوجة بالفرائد، مع كلمة مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد راعي حفلنا الشيخ الدكتور حجر بن سالم العمالي. السلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ذي بدء أتقدم بوافر الشكر والتقدير باسم وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد، ممثلة بفرع الوزارة بمنطقة عسير، لراعي حفلنا صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، رعايته الكريمة وتوجيهاته السديدة لختام الخيمة السياحية الدعوية السابعة للعام الحالي 1436، وأمره الكريم لي باختتامها وتدشين ذلك، كيف لا، وقد جعل الله له في كل ميدان أثر وفي كل مجال بصمة، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ثم أرفع شكري وتقديري لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد الشيخ صالح بن عبد العزيز آل الشيخ، موافقته الكريمة وإجازته لبرامج هذه الخيمة المباركة ودعمه اللامحدود للدعوة إلى الله بمنطقة عسير. أيها الحضور الكريم،
هذه الخيمة تهدف إلى ترسيخ الوسطية والاعتدال ودعوة كافة شرائح المجتمع لمحاربة التطرف والغلو، إلى جانب إتاحة الفرصة للشباب والمصطافين بأن يستثمروا إجازتهم فيما يعود عليهم بالنفع والفائدة. أيها الجمع المبارك، إن القلب لا يحزن وإن العقل لا يذهل وهو يرقب الأحداث التي ابتليت بها هذه البلاد من أقوام ضلوا الطريق وتلوثت عقولهم بأفكار خاطئة وأعمال مهما كان فاعلها ومهما كانت حجته ودافعه تتضمن مفاسد كبيرة وشرورا عظيمة، من قتل الأنفس المسلمة بغير حق وحمل السلاح على المسلمين ومفارقة الجماعة وشق عصا الطاعة والاعتداء على رجال الأمن وترويع الآمنين وإشاعة الهلع والفزع، مما ينذر بفتنة داخلية تدمر فيها الطاقات وتهدر فيها المكتسبات وتشتت الجهود وتعطل مشاريع الخير وتشوه مناشط الدعوة والإصلاح. كم هو مفجع ومؤلم ما وقع من تفجير للآمنين وترويع للمصلين المرابطين في مسجد قوة الطوارئ بعسير يوم الخميس القريب الموافق 21 من شهر شوال الجاري. كم هو مفجع والله خبر هذه الأعمال الإرهابية الانتحارية التي لا تمت لجميع الأديان السماوية بصلة، والعجيب أنهم يتحدثون باسم الإسلام والجهاد والإسلام بريء من ذلك كله، ويأبى الله ورسوله ثم يأبى أهل الإيمان أن تكون هذه المسألة المرذولة في ترويع الآمنين وزعزعة حياة المطمئنين وسلوك مسالك العنف والاعتداء طريقاً إلى خير البشرية وصلاح الإنسانية. إن دعاوى الإصلاح والجهاد لا يمكن أن تبرر الإجرام والفساد. قال تعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وقد روى الإمام مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتحاشى عن مؤمنها ولا يفي لذي عهد عهده فليس مني ولست منه. إن أولئك الشباب الذين خرجوا على الأمة هم ثمرة مدارس فكرية منحرفة كانت حصيلة شبه وأوهام أكثر من تداولها حتى صارت بينهم من المسلمات، فاستحلوا بها الدماء وترويع النفوس وإزهاق الأرواح. ولو تأملت في سلوك بعض المنتسبين للفئة الضالة أو ما يسمى بتنظيم القاعدة أو داعش لوجدت عندهم العديد من الأخطاء المنهجية والانحرافات الفكرية، تهور شنيع وعجلة مقيتة وجهل بأحكام الشريعة وتنزيل للآيات والأحاديث على غير موضعها، ودخول في الإلزامات التي لا تنتهي، وخوض في مسائل تشيب لها الرؤوس، وقياس المسائل بالرأي واتباع الهوى وما تميل له النفوس غرضاً، ومجانبة لآراء العلماء وولاة الأمر في هذه البلاد، واتهام للمخالف بالمداهنة وترك الواجب، وتسرع في إطلاق الأحكام جزافاً دون نظر أو تحقيق. والنتيجة ماذا؟ النتيجة استباحة المسلم دم أخيه المسلم ووصفه بالطاغوتية مع ممارسة أبشع صفات الانتقام من حز الرؤوس وتمزيق الأشلاء وهدم المساكن إلى آخره. ومن انحرافات هذه الفئة الوقوع الشنيع في أعراض العلماء والتحزب المقيت والتعصب المذموم. إن المسؤولية في مواجهة هذه الفتنة مسؤوليتنا جميعا،
وإذا كانت أجهزة الأمن تقوم بدورها مشكورة في رصد وتتبع هذه الفئة ومنعها من ارتكاب جرائمها، فإن الدور الأكبر على العلماء والمفكرين والمربين والدعاة والأساتذة في اجتثاث هذا الفكر من جذوره، وعلى الجهات والهيئات الدينية والثقافية ومؤسسات المجتمع كافة أن تضطلع بدورها في مواجهة هذا الفكر المنحرف. ويبقى الدور الهام على الأسرة بحسن الرعاية وحسن الوقاية للناشئة. إن التحصين الذي نريده لشبابنا هو ترسيخ المنهج الوسط للإسلام ونشر العلم الشرعي في المدارس والجامعات والمساجد، ونبذ الأفكار المنحرفة المتشددة أو المتساهلة، مع عدم توسيع التهم دون تأنن وتثبت أو تعميم الأخطاء والتشكيك في منابر الدعوة والإصلاح، مما لا يقوله إلا حاقد أو حاسد يصطاد في الماء العكر. والواجب على شباب المسلمين التبصر في أمورهم والتزود من العلم النافع، وعلى من زلت به القدم سرعة التوبة إلى الله عز وجل والرجوع إلى العلماء الربانيين. ولا يسعني في الختام إلا أن أشكر جميع العاملين بهذه الخيمة للجهات الأمنية تعاونهم، والإخوة الفضلاء والمشرفين والمشرفات تجاه هذه الفعاليات وتجاه هذه الخيمة التي تعتبر شامة في جبين السياحة بمنطقة عسير. أسأل المولى عز وجل أن يحفظ أميرنا المحبوب ناصر السنة وخادم الدعوة فيصل بن خالد بن عبد العزيز، اللهم أمده بعونك وتوفيقك، اللهم وأدم عليه لباس الصحة والعافية، اللهم واكلأه بعينك التي لا تنام وبعزك الذي لا يرام، واجعله دائما ذخرا للدعوة والدعاء إلى الله ناصرا ومؤيدا ومعينا. واحفظ اللهم علينا ديننا وأمننا وولاة أمورنا ورغد عيشنا واستقرارنا، واكفنا بحولك وقدرتك من شرور الكائدين ومكر الحاقدين، ورد كيدهم إلى نحورهم يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، حانت لحظة القطاف وتقديم الشكر والعرفان لمن كانوا سبباً بعد الله في انطلاقة هذه الخيمة. أنتم الآن مع التكريم يتلوه بين يديكم الأستاذ عزام الغامدي رئيس لجنة التجهيزات الفنية. أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الحفل البهيج، هذه الخيمة خيمة أبها السياحية الدعوية السابعة لهذا العام المبارك قامت بعد توفيق الله عز وجل على أكتاف رجال أكفاء من رجالات الوطن وأبنائه. فلا تعجب إذا أخبرتك بأن عدد المتطوعين والمتطوعات فاق 500 متطوع ومتطوعة، جميعهم لا يتقاضون أجراً مقابل جهودهم، ليس لأنهم لا يثمنون، بل لأنهم لا يقدرون بثمن. شباب دعاهم دينهم فأجابوا، تحث خطاهم سنة وكتاب. إليهم بروا مطوعين بموطن له الدين بيت والشهادة باب. لهم وطن التوحيد تعلو يمينه ويكسى من العز البديع ثياب. هنا في ميادين الهداية والتقى سلام وحب صادق ورحاب. وإن يدعهم سلمان في ساحة الوغى فهم نقمة للمعتدي وعذاب. وإن يدعهم سلمان في ساحة الوغى فهم نقمة للمعتدي وعذاب. فنيابة عن هؤلاء الرجال يتقدم فضيلة الشيخ
الأستاذ الدكتور علي بن عبد الله بن علي أبو عشي، رئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، ليتسلم شهادات المتطوعين والمتطوعات. وأما شركاء النجاح لهذه الخيمة وهذا المكتب المبارك، فأولاً الرعاة. الراعي الرئيسي جمعية البر الخيرية بأبها، راعي الخدمة المجتمعية شركة منافع القابضة، شيخ وطالب علمي طامح فوايد، واسلوب وعلوم لها ألف توكيد، يا حي عشاق الفكر والفرايد. الراعي الماسي مؤسسة الشيخ سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية، الراعي الذهبي مؤسسة آل الجميح الخيرية، مؤسسة اللمسة الاحترافية، شركة القصير للمخيمات، مركز ليزران الطبي، الرعاة المشاركون مؤسسة السبيعي الخيرية، الندوة العالمية للشباب الإسلامي، مصنع قطرات الجزيرة لخزانات المياه، الراعي التدريبي المركز الريادي للتدريب والتطوير، الراعي الإعلاني كنوز للأعمال الفنية، الرعاة الإعلاميون صحيفة تواصل الإخبارية، صحيفة عسير، صحيفة مكة،
صحيفة عسير نيوز. صحيفة المواطن الإلكترونية. الجهات الحكومية. فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير. أمانة منطقة عسير. القطاع الجنوبي للكهرباء. المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير. مجلس التنمية السياحية بمنطقة عسير. الخطوط الجوية العربية السعودية بمنطقة عسير. الإدارة العامة للتعليم بمنطقة عسير. جامعة الملك خالد. هيئة الإذاعة والتلفزيون الأستاذ حسن الشهري. الجهات العسكرية. شرطة منطقة عسير. المديرية العامة للدفاع المدني بمنطقة عسير. مرور منطقة عسير. إدارة الدفاع المدني بأبها. قيادة الدوريات الأمنية بمنطقة عسير. هيئة الهلال الأحمر السعودي بمنطقة عسير. الفائز في سباق اختراق الضاحية والحاصل على المركز الأول الأستاذ علي يحيى دعاك، وقد حصل على كأس وميدالية ذهبية ومبلغا مالي قدره 1000 ريال. يا
عشاق الفكر والفرايد، أهل الحديث المرتكي بالأسانيد، شيخ وطالب علمي طامح. شكر الله لكم خطاكم وبارك في الجهود وجمعنا. أمين. يسر الخيمة السياحية الدعوية أن تتقدم بدرع لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، يتسلمه نيابة عنه فضيلة الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري، مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير. أيها الحفل الكريم، شكر الله لكم حضوركم وتشريفكم وبارك خطواتكم، وحتى الملتقى في خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا أن ننوه أن يوم غد بمشيئة الله تعالى ستكون برامج الخيمة مستمرة في جميع الأقسام. حتى الملتقى نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله. يا خيمة أبها يا سحاب المدايد، يا حي همالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المدايد، يا حي همالك على ضمي البيت.